السلام عليكم البنات وحتى الدراري، مرحبا بكم في لاشين ديالي وصلتي تريت ومرحبا بيا عندكم. اليوم جيت لكم فيديو جديد كما كتشوفوا معايا. اليوم درت معكم بيتزا، درت لكم البنات بيتزا نص بالطون ونص بالكفته. كتجي البنات لاباط ديالها فريمون غزاله، كتجي البنات رطبه وهشيشه، وحتى الحشوه البنات كتجي سهله ومتواجده في اي دار. وانا البنات هاد البيتزا دي درتها لكم بالطريقه ديالي، كتجي البنات خطيره والله. نخليكم مع لي زانكيديون. غادي نبداو بسم الله في هاد البيتزا ديالنا ديال هاد النهار. غادي نحتاجو جوج زلايف ديال الدقيق، هانتوما كما كتشوفوا معايا جايين هكا عامره لينا شي شويه، هانتوما. وتنحتاجو هنا نص كاس ديال الزيت ما كاملش ديال زيت البلديه، وعندي هنا 4 ديال الفرماجات المثلثين، ممكن نتوما ديروا كيري على حساب كل وحده شنو بغات دير. وعندي هنايا شويه ديال الخميره ديال الحلويات، وعندي هنايا معلقه كبيره ديال الخميره ديال العجينه هانتوما، وعندي هنايا معلقه ديال الملحه البنات، والمعلقه خلاص الملحه على حساب الاختيار ديال كل وحده شحال كتبغي دير. وعندي هنايا معلقه صغيره ديال الزعتر، وعندي هنايا نص معلقه ديال البزار، وعندي هنايا كاس باش نجمعوا العجينه خص يكون دافي. ندوزو للطريقه دابا انا غادي ندير كلشي في العجانه ديالي. البنات انا درت هنايا جوج زلايف ديال الدقيق لحقاش غادي ندير جوج بيتزات، داكشي علاش غادي ندير الدقيق ديالي هو الاول. البنات راه مغربل. وغادي ندير البنات هادشي. انا البنات غادي ندير هاد الخماره هذه كامله كما كتشوفوا معايا، وغادي نزيد دابا الفرماج هذا 4 ديالنا كاملين، وغادي ندير هنايا الزيت البلديه ديالي بهذا الشكل هذا، وغادي ندير شويه ديال الماء. ها هي لاباط ديالي، ها هي وجدات هانتوما، راه وجدات البنات. دابا راه درت لها شويه ديال الزيت الروميه. دابا غادي ندير لها السلوفان وغادي نخليها البنات ترتاح. كل ما ارتاحت بزاف كل ما مزيانه البنات. ممكن ديروها نتوما الصباح تخليوها مثلا نهار كامل تجيكم لاباط هشيشه، كتجي البنات غزاله والله. خليوها البنات ترتاح لينا مزيان وندوزو نوجدو الحشوه ديالنا. خليكم معايا ما تمشيو فين. من بعد ما درت ديك لاباط ديالي هنايا خليتها كترتاح وغطيتها بهذا الزيف هذا. عندي هنايا دوك لي زانكيتيون اللي غادي نديرو في الحشوه ديالنا. درت هنايا البنات 4 ديال المطاطات حكيتهم. البنات انا ما كنستعملش ديك مطاطا ديال الحاك ولا شي حاجه، انا كندير غير هادي. وعندي هنايا معلقه كبيره ديال سنيده، عندي هنايا 3 ديال الريوس ديال الثومه، وعندي هنايا معلقه كبيره ديال التحميره الشاونيه، وعندي هنايا معلقه صغيره ديال الملحه، وعندي هنايا نص معلقه ديال البزار، وعندي هنايا نص كاس ما عامرش ديال الزيت البلديه. عندي هنايا البنات كفيته هانتوما راه يلا جبتها من كونجيلاتور. وعندي هنايا الطون ديال الزيت لحقاش غادي ندير وحده بالكفته وحده بالطون. وعندي هنايا البنات الفلفله، عندي هنايا الصفراء وعندي الحمراء وعندي الخضراء. ممكن نتوما ديروا اي لون بغيتو وممكن تكتفيو غير بالخضراء. وعندي هنايا البنات جوج ديال البصلات. انا البنات درت 3، 2 كبار وحده صغيره هانتوما شلطتهم.
وعندي هنايا نص كاس ما كاملش ديال الزيت مخلطه، عندي هنايا الروميه والبلديه، وعندي هنايا ملحه والبزار. هاد الملحه والبزار البنات عندي ديال البصله وديال الفلفله. دابا غادي ندوزو للطريقه. الا بديت البنات هاد الكفته والطون، انا البنات ما غنشحرو، ما غندير لهم حتى شي حاجه. خصكم تكملوا معايا لا فيديو البنات باش تشوفوا الطريقه ديال هاد البيتزا ديال البنات، كتجي غزاله خطيره. دابا غادي شديت انا البنات هنايا كاسرونه، غادي ندير فيها هاد المطيشه ديالي بهذا الشكل هذا، وغادي ندير هنايا هادوك المكونات ديالي البنات. راه هاد لاصوصه دي كتجي ما مالحه ما حلوه، كتجي البنات بنينه والله. غادي ندير هادوك ديالي كامل التوابل، وغادي ندير ديك الزيت البلديه ديالي هانتوما، وغادي ندير البنات نص كاس ديال الماء معاها البنات باش يبللها هانتوما. دابا غادي نديرها طيب ليا، وندوزو عاوتاني لديك الحشوه ديالنا ديال البصله. المهم البنات دابا انا شديت هنا مقيله ديالي، غادي ندير فيها البصله هي الاولى، وغادي ندير ديك المليحه ديالي، وغندير الزيت البنات. وما غاديش ندير دابا الفلفلات ديالي، غادي نخلي حتى البصله تهبط ليا مزيان، عاد غادي نزيد معها هادي. خليكم معايا. المهم بنات ها هي البصله ديالي، دابا غادي نخليها تهبط ليا، عاد غادي نزيد معاها ديك الفلفلات ديالي البنات كما قلت لكم. وها هي البنات ديك مطيشه ديالي، ها هي غادي نخليها البنات طيب ليا مزيان، وغادي نرجع معكم. خليكم معايا ما تمشيو فين. البنات هاي البصله ديالي بعد ما طاحت ليا، دابا غادي نزيد داك الفلفلات ونزيد عليهم شويه ديال الماء ونرجع معكم. ها نتوما البنات راه من بعد ما زدت لهم الماء هما كيجيو هانتوما. دابا غادي نخليهم البنات يتشحروا ليا ويطيبوا ليا غير على خاطرهم. هانتوما راني ناقصه البوطه، وها هي ديك لاصوص ديالنا ها هي راه كطيب. فاش يطيبوا لي البنات ونرجع معكم. خليكم معايا ما تمشيو فين. على ديك البصله ديالي وداك الفلفله هانتوما، هاي كتجي البنات راه البخار ما غاديش تبان لكم. وها هي لاصوص ديالي جدات لي، دابا غادي نخليهم على ما نطلق العجينه ديالي ونعمرها كاملين. المهم بنات انا دابا راني وجدت داكشي اللي غادي نخدم به. هانتوما انا درت هنا الفرماج الموتزاريلا، وعندي هنا الفرماج الاحمر هانتوما، وعندي ديك لاصوص البنات درتها هنايا، وديك الفلفله ديالي والبصيله هي والطول وغادي نحتاج هنايا الفلفله. هادو البنات غادي نخليهم على جنب هنايا، ومواد الفرماج هذا وحتى الطون ديالنا. وعندي هنايا البنات العجينه ديالي البنات راني حليت عليها قبيله حيدت منها داك الريح، وهي راه بدات البنات عاوتاني كتنفخ. هانتوما راني جبدتها ها هي. شوفوا البنات البويقات، شوفوا العجينه البنات ارتاحت ليا بزاف، راه خليتها تقريبا شي 2 ديال السوايع اللي خليتها. دابا غادي البنات غادي نقسمها على 2، لحقاش انا كما قلت لكم في الفيديو قلت لكم راني غادي نديرها انا ندير النص بالطون والنص بالكفته. كتجي البنات خطيره والله، كتجي هشيشه اكثريه. هاد لاباط هادي كتجي زوينه والله، جربوها البنات ما غاديش تندموا. البنات انا راني ما كنطيبش انا لاباط، وعاد كندير فيها داك الحشوه وداك الشيء. لا البنات انا كندير كلشي في دقه، كلشي كيطيب البنات في دقه هكا احسن، باش بلا ما تبقاي محمقه راسك تبقاي طيبي كل حاجه بوحديتها. انا البنات غادي نطلق العجينه ديالي. خليكم مع شويه ديال الموسيقى ونرجع معكم.
الناس هي العجينه ديالي من بعد ما طلقتها. دابا انا راني ساليت هاد الاولانيه، هادي الثانيه مازال. دابا غادي نتكها بالشوكه البنات، فورشيط بهذا الشكل هذا. غادي نخلي هذه شي شويه على ما نكون وجدت الاخر. المهم بنات، هما لاطاس ديالي بجوج، هانتوما راني صايبتهم بالفرشيطه. هادي وكاينه هادي هانتوما. دابا غادي نبدا بهادي غادي نحطها على جنب حتى نسالي هادي بعدا. غادي نحتاجو البنات لاصوص. دابا هادي غادي نديرها بكفيته والثانيه نديرها بالطون هانتوما. وعندي البنات هنايا الزيتون، انا يلا غادي نقطعو دابا وغادي نذوق به من الفوق. خليكم معايا البنات. هاد لاصوص هادي كتجي غزاله والله، كتجي زوينه البنات. الا نتوما بغيتو تزيدوا لها شويه ديال الماء، زيدوا لها باش تجيكم شويه جاريه. انا كتعجبني انا هكا، كتكون باقا هكا شاده في راسها. البنات هاد البيتزا هادي اكثريه هاد لاباط هادي كتجي البنات خطيره والله، كتعجبني انا. غادي نوزعها على المناطق كاملين كما كتشوفوا معايا بهذه الطريقه. غادي ندير شويه ديال الموتزاريلا من التحت، عاد غادي ندير هاد الفلفله ديالي. الناس الموتزاريلا هادي باش غادي نكونوا كنقطعوها مثلا غادي تجينا كتجبد. هانتوما كتروش البنات غير شي شويه وصافي. ودابا غادي البنات غادي نكمل المكونات ديالي. البنات انا غادي ندير بيدي لحقاش بالمعلقه ما غاديش نعرف نوزع. نتوما
البنات انا هذه درتها بلا الزيتون وهذه درتها بالزيتون ديال الطون وهذه ديال الكفته. غادي ندخلوهم البنات، انا راني شعلت بعدا هنايا الفران، هانتوما غادي نخليه يسخن شي شويه وغادي نردها طيب. خليكم معايا ما تمشيو فين. البيتزا ديالي طيبوا دابا، هانتوما هذه ديال الطون وهذه ديال الكفته. نخليهم البنات يطيبوا لي دابا ونتلاقاو في طبق التقديم ان شاء الله. وهنايا كنكون وصلنا لافان ديال لا فيديو. كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم الوصفه ديال اليوم والبيتزا اللي درت لكم البنات. فريمون البنات كتجي غزاله وهشيشه البنات، كتجي ريحتها فنه، ولا باطا البنات كتجي خفيفه بزاف، وحتى لي زانغيديون البنات راه كيجيو واعرين وراه متواجدين في اي دار، ما كاينلاش تعكزي. ما تنساوش البنات تشجعوني بلي لايك ولي كومونتير وتبارطاجيو لاشين ديالي مع الاصدقاء ديالكم والاحباب ديالكم، علاش لا، باش لا فامي ديالنا تزيد تكبر اكثر ما هي كبيره. خليتكم على خير، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.